زي ما شفنا على حسب الايفالويشن كرايتيريا وعلى حسب الاوبجكتيف ممكن الالجوريثم ما يشتغلش من اول مره ويظهر عندنا ان الاوبجكتيف اللي احنا حطيناه سواء انترنسيك او اكسترنسيك مش ساتيسفاينج وان احنا محتاجين نعدل حاجه. ففي سام تيبس عشان ازاي نديبج البرفورمانس وازاي نعرف نغير في ايه او نحسن ايه علشان نحصل على performance احسن. في مشكلتين مشهورين جدا في الماشين ليرنينج بروبلمز ممكن نستخدمهم في الديباجنج، هم الاوفر فيتنج والاندر فيتنج، او في مسمى اخر الفاريانس والبايس. فالاندر فيتنج ممكن نسمع عنه ان هو هاي بايس، او الاوفر فيتنج ممكن يقال عنه هاي فاريانس. الفكره ببساطه انه لو هناخد الريجريشن بروبلم مثلا از ان اكزامبل، فاحنا بنحاول نفيت كيرف للبوينتس اللي عندنا. الكيرف ده ممكن يحقق مين سكويرد ايرور عالي على التريننج داتا، وفي الحاله دي بنسميها هاي بايس او اندر فيتنج، ان احنا مش قادرين نحقق performance كويس على التريننج داتا، او ان هو الايرور كويس جدا في حاله التريننج والتستنج وده بنقول عليه جاست رايت، ده المناسب والكويس اللي احنا عايزينه، او ان هو بيعمل اوفر فيتنج بمعنى انه البرفورمانس كويس جدا على التريننج داتا بس سيء جدا على التست داتا، وده اللي بنقول عليه اوفر فيتنج، بمعنى انه حفظ كويس جدا اللي انت خليته يترين عليه بس مش قادر ان هو يبرفورم كويس على اي حاجه جديده. ودي بنقول عليها جنراليزيشن بروبلم، يعني هو عارف كويس قوي اللي انت قلته له بس مش قادر يجنرالايز ولا يبقى جنرال على اي داتا جديده. لو جينا نشوف ايه الروت كوز بتاع البروبلم دي، هنتخيل مع بعض ان احنا بنفيت بولينوميال، يعني بمعنى الكيرف اللي احنا هنعمل له فيتنج للداتا ده بولينوميال اوف سم اوردر، والاوردر ده ممكن يبقى من واحد لاي رقم كبير جدا. لو الاوردر اوف بولينوميال قليل، بمعنى انه لو الكيرف مثلا الترو كيرف اللي المفروض نعمل له فيتنج ده كوادراتيك كيرف واحنا وي ار فيتنج ا ستريت لاين، فبالتالي الاوردر اوف بولينوميال اقل من الكيرف الحقيقي. الكيرف الحقيقي المفروض الاوردر بتاعه يكون 2 and we are fitting order of 1 او straight line، فيحصل عندنا under fitting. في الحالة دي هنلاقي انه النمبر اوف بارامترز بتاع الالجوريثم اقل من المطلوب. طبعا لو احنا وي فيت كوادراتيك فاحنا ده المطلوب. لو وي ار فيتنج هاير نمبر زي مثلا polynomial of order 4، فنلاقي ان احنا ماشيين على كل بوينت في التريننج داتا اكزاكتلي ومش سايبين اي توليرنس لاي نيو بوينت ممكن تجيلنا في التست داتا، وبالتالي هنلاقي الاوردر اوف بولينوميال اكتر من المطلوب. عشان كده احد حلول مشكله الاوفر فيتنج ان احنا نحط بينالتي في الاوبتمايزيشن اوبجكتيف بتاعنا زي ما هنشوف بعد شويه على البارامترز وعلى الفاليو بتاعه البارامترز انها ما تكبرش اكتر من المطلوب عشان ما يحصلش عندنا الاوفر فيتنج بروبلم. طيب ازاي نتعرف على انهي نوع من المشاكل هو اللي حصل ونحل كل مشكله منهم؟ فبدايه احنا بنقيس 3 انواع من الايرورز. اول حاجه بنقيس التريننج ايرور والتست ايرور، وده بيحصل على الانترنسيك اوبجكتيف او اللوس فانكشن اللي احنا عرفناه. فبنقيس التريننج ايرور على التريننج داتا والتست ايرور على التست داتا، وبعدين بنحط عندنا البيز لاين اللي احنا محتاجين نوصل له، والبيز لاين ده غالبا بيبقى على الاكسترنسيك اوبجكتيف او على التاسك الاوبجكتيف تاسك اللي احنا عايزين نحلها، وهو ده الديزايرد بيرفورمانس. مشكله الاوفر فيتنج بتحصل لما نلاقي التريننج ايرور اقل من الديزايرد ايرور، يعني احنا كويسين جدا على التريننج داتا بس التست ايرور اعلى. وفي الحاله دي بنبقى عرفنا ان احنا عندنا اوفر فيتنج. الاندر فيتنج
السيمبتوم بتاعه او ازاي نعرفه، هنلاقي انه التريننج ايرور والتستنج ايرور الاثنين اعلى من الديزايرد بيرفورمانس، وبالتالي عرفنا ان احنا عندنا اندر فيتنج. هنلاقي انه التو ايرورز دول بيتغيروا مع تغيير الام او اللي هي التريننج داتا سيت سايز. فكل لما نعلي التريننج داتا سيت سايز او كل لما نزود الداتا، كل لما الايرور بتاعنا يقل. و at a certain point of time or at a certain size of the data set بنقول ان احنا وصلنا لساتوريشن، وبقينا عارفين انه ده الايرور اللي نقدر نحدد بيه نوع المشكله. الايرور اناليسيز اللي ممكن نعمله، فممكن نمسك الفيتشرز اللي احنا بندخلها للالجوريثم ونبتدي نشوف الامباكت بتاع كل فيتشر لوحدها على التريننج ايرور. يعني نعمل تريننج بكل فيتشر لوحدها ونشوف التريننج ايرور هيتغير ازاي. وبالطريقه دي ممكن نعزل الفيتشر اللي سببت المشكله. مش دايما الطريقه دي بتنجح، فبنلجأ لحاجه اسمها ابليتيف اناليسيس، انه احنا بنقول ايه، يا اما هنترين بكل الفيتشرز ونبتدي نريموف 1 باي 1. الفرق هنا عن الطريقه الاولانيه ان احنا مش بنترين بسنجل فيتشر، لا احنا بنترين بكل الفيتشرز ونشيل واحده بس، ونقيس الايرور في كل مره ونشوف الفيتشر اللي لما شلناها حصلت المشكله، او بالعكس الفيتشر اللي لما عملنا لها ادنج حصلت المشكله. وهنا ممكن برضو بنعزل البروبلم ونقدر نعرف ايه الفيتشر اللي سببت المشكله.